قبل ما ندوزو الفيديو وندوزو المقادير والطريقه ديال هاد الوصفات هذه، ما تنساوش الى عجبكم الفيديو كيف العاده خليو لي لايكاتكم، تعاليقكم، تشجيعاتكم كذلك. واللي كيشوف القناه ديالي اول مره فكنرحب به وكنعاود نرحب به وكنزيد نرحب به، وكنقول لكم الى عجبتكم القناه والمحتوى ديال القناه شاركوا فيها وفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم ديما الجديد، ونقول لكم فرجه ممتعه ونخليكم مع الفيديو ديال هذا النهار. السلام عليكم يا احلى مشاهدين، كنتمنى احوالكم تكون طيبه ورجعت لكم بفيديو جديد. واليوم ان شاء الله غدوزوا معايا واحد الوقت وانا كيفاش كنوجد الضياف غيجيو عندي. الضياف اللي عندي تقريبا هنا واحد 3 سوايع تقريبا هكاك باش يدخلوا، يعني تقريبا يعني ما عنديش واحد يومين او لا نهار او لا 10 سوايع او لا 24 ساعه. كيفاش كنظم الوقت ديالي مع الضياف اللي ما كيعلمونيش بكري، كيفاش كنقدم اطباق اللي هي متوله وكذلك في المستوى رغم الضيق ديال الوقت، اطباق اللي هي لذيذه وكذلك تنظيم الوقت اللي هو جد مهم. كيفاش كنخلي المطبخ ديالي نقي وما كنرونوش. فهنا اول حاجه كما شفتوا الكوزينه ديالي من بعد ما فطرت عاد نبدا نوجد الغداء. اول حاجه فانا شفت اشنو غادي ندير الغداء، فكرت درت البلان، شفت الوقت اللي عندي شحال اشنو اللي غنقد، شنو اللي غيقدني في هذا الوقت واشنو اللي ما غاديش يقدني. فاول حاجه صيفط ولدي تقدى لي داك الشيء اللي خاصني. ثاني حاجه غادي نبدا بها هي نضيف ديال المطبخ. فعندي المطبخ انا نضيف، غير هو لما عندي الفطور فاش فطرت حيت كنت وجدت هنايا الفطور البطبوط اللي مرطب، فيعني خاصني نجمع سميتو. فالدار عندي الصراحه مجموعه، علاش ديما انا نهار الجمعه تيكون عندي الميناج، يعني التنظيف اللي كنظف مزيان وكنسيق، حيت كنعرف ماشي كنعرف كنقول يقدر يجي عندي شي واحد نهار السبت او يجي عندي شي واحد نهار الحد. ديما كنحاول انني ننظف الدار نهار الجمعه ونخليها نقيه. فانا كيما هنا كان الحد كيما نط نيشان الدار مجموعه مقاده. هاد الماطله هادي اولا الكولتون هادي الصراحه غير ديالتي، كنت شريت وحده وهذيك حطيتها تما حتى من بعد، فغنخليها ما غاديش نحيدها. عندي الكيسان اللي وجدهم صراحه غير ولدي هو اللي وجدهم، والبيت مجموع كذلك مقاد. فغندوز دابا على بركه الله نجمع الكوزينه اللي بقات ليا ونبدا نوجد في الغداء ونشوف اشنو غادي ندير واشنو اللي ما غاديش ندير. فكما قلت لكم اول حاجه غنبدا بها هي غادي نجمع الكوزينه، نحاول نغسل الماعن كلهم اللي عندي في البوطاجي، نقي كل شيء. فكما قلت لكم انا قررت الاطباق اللي غندير على حسب الوقت اللي عندي. ما عنديش واحد الوقت اللي هو كبير خاصني مثلا نوجد فيه شلاضه ولا نبدا نسلق في خيزون نسلق في بطاطا اولا ندير وجد شي ديسير هكا فلان ولا كواخاده، ولا ما عنديش الوقت وما غاش يجمدوا ما غاش يبردوا ليا. فلذلك غادي نحط غير الديسير اللي هي ديسير موسمي. كذلك قررت غادي ندير طاجين وغادي ندير القطبان ديال الدجاج هكا وصافي. بالنسبه للكيكه وداكشي ما غاديش نديرو الحق الصراحه ما عنديش ليهم الوقت. كما قلت لكم كنمشي على حساب طاقتي على حساب جهدي، واش غادي ما غاديش نبقى نجري وندير حيت اكثر يعني بزاف الحوايج اللي كاينين عندي. فمثلا عندي الحلوى عندي الفاكهه عندي في داكشي غنكتفي انني نحط داكشي وراه كاين. يعني غادي ندير الطاجين غادي ندير القطبان، يعني كافي في هذا الوقت هذا اللي عندي. فاول حاجه مازال ما غسلتش الماعن غير جمعت البوطاجي، اول حاجه نبداو بها هي الطاجين. لكن غنديروا الطاجين علاش الطاجين كيبغي وقت، ياخذ واحد الوقت في الطياب اللي هو نقصوا ليه العافيه ونخليه يطيب على المهل. فغادي نبدا اول حاجه بالطاجين. كما شفتوا سابقه حاطه لكم بزاف ديال الطواجن، طاجين بالقرعه الحمراء، طاجين بالمشماش مع السال. المهم هنا غادي ندير طاجين بالسفرجل المعسل والبرقوق. فنصيب خديت تقريبا جهد 2 كيلو ونص ديال اللحم، درتهم في الطاجين، درت لهم العطريه، درت لهم القرفه، الخرقوم، الثومه، شويه الزيت اللي مخلطه ما بين زيت الروميه وزيت بلديه. كذلك درت واحد الطامه ديال الزعفران اللي عنده زعفران شعري يديرها، واحد الربيطه ديال القزبر والمعدنوس، شويه ديال الملحه، وكذلك الخرقوم سكينجبير واقيلا قلتهم ما عقلتش. وكذلك غادي ندير شويه ديال القزبر اليابس من بعد حتى نطحنوا وغادي نضيفوا. فهنا من بعد يعني ديجا البنات اللي ما شايفينش الطواجن راح نخلي لكم الطريقه كيفاش يعني من الاول تفاصيل ديال الطاجين. غير هنا انا خالفته
بطريقه باش زينته. هنا كندير واحد الكويس ديال الماء وانا راني شاعله عليه وناقصه عليه، ونحاول انني نخلط داك اللحم نحركو مزيان حتى كتدخل ليه لقامه مزيان، ونخليه يطيب على واحد النار اللي هي مهيله مهيله مهيله. ما تجهدوش ليه ما تجهدوش ليه العافيه باش ما يتحرقش لكم. ديما الطاجين باش يجيكم زوين ويجيكم معلق ويجيكم لذيذ يطيب على نار اللي هي مهيله. في هذه الاثناء من بعد ما غادي نقاد الطاجين ديالي ونخليه يطيب، فغندوز نيشان مع الدجاج. فهنايا غسلته، فانا ملي صيفط ولدي باش يجيبوا لي من عند الجزار قلت ليه يجيني مقطع. يعني حاجه اللي كنركز عليها هي انني نحيد عليا بزاف ديال الحوايج اللي غادي يجيوني مقادين، فالدجاج جاني مقطع. فهاد التتبيله البنات اللي غنعطيكم كتجي رائعه رائعه رائعه. اول حاجه غادي ناخذ 2 فصوص ديال الثوم اللي غادي نحكهم. عندي هنايا كذلك القزبر والمعدنوس اللي غادي نديرهم، وغادي نبدا نضيف العطريه اللي عندي. الا عندكم لا موطارد والهريسه ضيفوهم، فانا ما كانوش متوفرين عندي لذلك ما ضفتهمش. هنا عندي هاد الملحه هذه، الصراحه البنات هاد الملحه كنجيبها من بلاد راجلي، هي ملحه اللي كتكون معطره كيديروا فيها بزاف ديال الاعشاب. ان شاء الله الا لقيت لكم الطريقه شنو كيديروا فيها ان شاء الله شي مره نديرها ليكم. عندي هنايا البزار، درت واحد تقريبا حيت هاد البزار البنات ماشي مجهد، بزار اللي شويه يعني ماشي شي بزار اللي مطحون يلاه مطحون ولا شي حاجه، لذلك ضفت واحد نص معلقه كبيره ديال البزار، معلقه ديال التحميره، واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر. كما قلت لكم انا ما متوفرش عندي لا موطارد وما متوفرش عندي سميتو الهريسه، لذلك ما ضفتهمش. الا كانوا متوفرين عندكم ضيفوهم، وكذلك الا عندكم حتى الريحان مجفف ضيفوه كيجي رائع. هنا ضفت واحد المعلقه كبيره ونص ديال الكمون، وكذلك واحد المعلقه ديال القزبر اليابس، وغنضيف واحد المعلقه ديال الخرقوم باش يعطيني واحد اللون شويه صفر. صراحه ما كيعجبنيش الدجاج يبقى ابيض، كيعجبني يكون الدجاج شويه صفر. وهنايا غادي نحك واحد البصيله نحكها في الجهه الغليظه هكا باش كتزيد تطلق هذاك الماء ديالها وكتزيد كتبنن ليا الدجاج. غادي نحركو الدجاج مزيان ونخليوه يترقد لينا. فهادو هما الاولين اللي بديت بهم، بديت بالطاجين نصبطو، وبديت بالدجاج شرملته وغنخليه على جنب باش يلاه يشرب ليا مزيان هذيك العطريه، حتى من بعد فاش نبغي نقادو عاد نلقاه مصاوب. فمن بعد ما سالي الدجاج قديته، فانا غنخليه على جنب. غادي نسالي دابا، غادي ندوز باش نجمع الماعن ونقادهم. وهنايا قبل ما نبدا نغسل فانا غادي ندير البرقوق اللي عندي حتى هو باش يتعسل ليا. فالطاجين هنا كما شفتوا غادي نضيف ليه هذيك المعلقه ديال القزبر يابس، حيت صراحه كان ما مطحونش. يلا طحنتو النيت وضفتها. في هاد الاثناء النيت غادي نقاد النيت السفرجل حتى هو نحطو على جنب باش يحيد يخوي ليا الطريق، وكذلك البرقوق حتى هو اللي غادي نديرو باش يتعسل ليا. هكا يبقى ليا يعني في ديك المرحله لا بغيت نحط غير نسخن اولا ما غاديش نسخنهم، حيت انا نحطهم فوق الطاجين ونخلي الطاجين شاعل واحد شويه، وهكاك غير يسخنوا ليا مع الطاجين، يعني ما غاديش ياخذوا ليا واحد الوقت اللي هو كبير. فكما شفتوا هنا تقريبا عندي ما درتش، هو القبسه فيها 400 غرام ولكن انا ما درتش 400 غرام، خليت واحد شويه حيت غادي ندير غير في الوسط ديال الطاجين، ما محتاجش واش كميه اللي هي كبيره. هنا غسلته، يعني قطعت الكاميرا حتى غسلته وضفت ليه الماء. هنا بطبيعه الحال عندي انا 2 ديال السفرجلات اللي بقاو عندي، لذلك غادي ندير غير هاد 2 هادو. واخا هو الصراحه الطاجين كان خاصو كتر، يعني ملي كيكون جيت واحد حتى واحد في التستيفه كيعطي واحد الديكور اللي هو احسن، ولكن غنمشي كي قلت لكم بداكشي اللي متوفر عندي. هنا غنحاولوا اننا نقطعهم، كنقطع كل نص على 3، نحاولوا نحيدوا ليه هذاك اللب ديال الوسط ونحيدوا شي كحوليه ولا شي حاجه الا كانت فيه. فمن بعد ما الطاجين ديالي كيطيب كذلك البرقوق درتو والسفرجل قديتو، فبقات لي الكوزينه غادي ندوز دابا نجمعها، نخوي الماكينه ديال الماعن، نزيد نعمرها بداكشي اللي موسخ، وندوز واحد السيقه للكوزينه وهنا ساليت. وهنا
وهنا كما كتشوفوا من بعد ما ساليت الروينه جمعت كلشي، فكان هنا الوقت مازال ما دخلوش الضياف. مسحت الماعن الاخرين اللي غادي يتغسلوا درتهم في لا ماشين، نشرت الحوايج، درت الحوايج الاخرين يتصبنوا، يعني كلشي قاديتو كلشي وجدتو. فدابا اشنو بقى ليا هو غادي نبدا نقاد في الحوايج الاخرين، الكيسان خلاص قادهم ولدي، ولكن نبدا نقاد في الحلوى نوجد كلشي. فهنا عندي البرقوق راه درتو كيطيب، السفرجل كذلك درتو كيطيب، الطاجين ديالي كيطيب على واحد النار اللي مهيله. وكما كتشوفوا تنظيم الوقت اللي هو جد مهم البنات في الضياف. تنظموا وقتكم باش ما يغلبش عليكم الشقاء. فهنا كما شفتوا بعد ما البرقوق ديالي طاب، فغادي نضيف ليه السكر. الطريقه اللي كنعسل بها انا البرقوق تنديرو مع شويه الماء، كنديرو يتسلق حتى كيطيب ليا شويه، واحد الماء اللي ما يكونش الماء كثير بزاف. من بعد ضفت واحد 3 المعالق ديال السكر، وضفت واحد نص معلقه، ماشي نص معلقه، 4 معالق صغيره ديال القرفه، وواحد المعلقه صغيره ديال الزبده. وكنحاول عليك الماء يكون قليل، وكنخليه يطيب ليا واحد شويه. ما تخليوش البنات حتى يهرى لكم بزاف، غير صافي كيتنفخ كيتعسل وكيكون واجد. وهنا الطاجين راه كيطيب، يعني هنا راه قرب يطيب ليا. غندوز دابا باش نحط الحلوى. فانا من الاساسيات ديالي في داري ان الحلوى ما تخطانيش، يعني كنشوف الحلوى بغات تسالي كندير شي شكل. فهاد الحليوات كلشي اللي غنحط دابا كلهم سبق ليا شاركتهم معكم في سلسله اسرار الحلويات. البنات اللي ما شايفينش هاد السلسله هذه غنخليها لكم في صندوق الوصف، واحد السهم اللي كاين تحت العنوان ديال الفيديو، غتبركوا عليه غتلقاو جميع الوصفات اللي انا قلت لكم. عندي الفقاس، عندي حلوه الشهده، عندي حلوه ديال الكاوكاو اللي بالعقده ديال الكاوكاو، وكذلك عندي حلوه السميده. هنا غادي نحط شويه الفاكهه، غادي غير نوع شويه هكا، شويه كاوكاو، شويه من هاد الفاكهه كتكون مخلطه، يعني على حسب اشنو متوفر عندكم. فانا ما عندي كي قلت لكم لا كيكه لا حتى شي حاجه، فهاد الشيء كافيني غادي نحطو. وكذلك فعندي شويه ديال السلو غادي نحطو حتى هو، وغادي نعمر اتاي بالشيبه ضروري. وقتها دابا الحال برد، يعني كما كتشوفوني لابسه واحد الفيستا. صراحه الحال برد عندنا هاد الايام هذه، والحمد لله على كل حال. هنا غادي نعمر 2 براد. علاش؟ حيت كاين اللي ما كيشربش السكر، فانا غنعمر واحد البراد اللي هو مسوس، واحد البراد اللي هو حلو. فهنايا كانوا دخلوا الضياف ديالي، صافي يعني جلست معاهم شويه، عطيتهم وقتهم وصافي نض باش كنصاوب كنعمر في اتاي. فانا هنا غنحط واحد الطبسي كي قلت لكم ديال سلو او لا السفوف، كل واحد شنو تيقول لي. فهاد السلو هذا ديال ماما الله يخليها ليا والله يطول في عمرها ويخلي لكم كلكم والديكم ان شاء الله. كما كتشوفوا وهنا وجدت كلشي حطيته قدامي، كاع داكشي اللي غادي نحط. فهنا يبقى ليا غير نهز ونحط في الصالون. عندي كما قلت لكم الحلوى اللي سبق ليا شاركتها معكم، شكيلات هكا اللي مختلفين. فالبنات ديما الحلوى يعني من الافضل يكون عندكم واحد 2 شكيلات في الدار، وبالاخص الناس اللي كيجيوهم الضياف. يعني كنهضر على الناس اللي كيجيوهم الضياف هكا بحال الشكل عندي انا كيجوني الضياف بزاف، لذلك انا كنحاول ان ديما الحلوى تكون عندي في الدار. فهنا كما قلت لكم اتاي عمرته كلشي وجدته، حطيت كذلك الماء في القرعه. فدابا غادي غير نهز ونحط في الصالون. كلشي عندي واجد، الطاجين ديالي كيطيب، كذلك السفرجل ديالي راه كيتعسل، يعني كلشي واجد، كوزينتي مجموعه، يعني كلشي واجد. فانا غادي غير نعمر اتاي ونمشي نجلس، وشويه غادي نوض باش نبدا نصوب في القضبان ديال الدجاج، وكذلك نطيب فيهم. فالبنات باش تكونوا منظمات وتكونوا كتنقولوا حنا مراه وقاده، يعني خاصك تنظمي وقتك، ما تكثريش عليك الاشياء اللي هي كثيره. ندير هادي وندير هادي في وقت اللي هو قليل. مثلا كنتي مثلا عالمين الناس بواحد 2 قبل 3 ايام قبل عندك الوقت، وجدي ديري بسطيله، ديري شليضات اللي هما سخانين، ديري مقبلات، ديري ديسير. ولكن لما كانش عندك الوقت ما حاولي انك تشوفي شي حويجات اللي هما يكونوا زوينين ولذيذين، ولكن ما يكونش كثير عليك الوقت بزاف. يعني ماشي الوقت ما يكونش عليك
شقه بزاف. حاولي انك ديري شي حويجات اللي انت في الاستطاعه ديالك، وفي الاستطاعه كذلك ديال الوقت ديالك هكا باش ما تعيش راسك، وكذلك انت ما يعني خرجوا الناس وانت غتبقاي في واحد الحاله اللي مرونه الظهر وشحال ديال الماعن وشحال ديال هادي. لا، سيري على حسب الوقت اللي عندك. هادشي اللي كندير انا في هكا لا جاو عندي الضياف، هادشي اللي كندير، كنمشي على حسب الوقت اللي عندي. هنا كيما شفتوا من بعد ما طاب ليا السفرجل، فانا بديت كنعسل فيه. درت واحد نص معلقه صغيره ديال القرفه، غادي ندير واحد 3 المعالق هكا ديال السكر، معالق اللي هما كبارين، وكذلك من بعد ما غادي نحركو شويه غادي نضيف واحد 2 معالق ولا 3 المعالق ديال العسل الحر، كيعطيه واحد المذاق اللي هو رائع. حيت هذاك الماء اللي بقى ليا من السفرجل فانا غادي نديرو في الاخر في الطاجين، فكيعطيه واحد المذاق اللي هو رائع البنات، رائع. صدقوني جربوه وصدقوني. فهنا صافي بقى ليا غير السفرجل اللي خاصو يطيب. اللحم ديالي راه كيطيب، حيت انا اللحم كنحطو في هذيك الاثناء اللي تيكون يلاه شربوا بشويه اتاي، يعني باقي اتاي فوق الطبله وباقي داكشي كلشي فوق الطبله. كنحط حتى اللحم حتى هو اولا الدجاج اولا يعني على حسب شنو درت، وعلى حسب الناس. يعني كاين مثلا الناس اللي كيعجبهم داكشي يكون خفيف، يعني غير المشاوي، فهكا يعني تحاولي انك ديري غير تشويه شويه كفته صوصيت شويه الدجاج هكا شويه اللحم، يكون واحد الطبسيل اللي هو مشكل هكا ديال الشوا، وتحطي معاه شليضات اللي خفافين هكا، يكون يعني حتى المجهود قليل. المهم على حسب نتوما ناسكم وشنو كتعرفوهم كيعجبهم. فهنا صافي البنات، يعني غادي نوجد كلشي. هادشي اللي غادي نحط فيهم القضبان، وجدت الطبسيل، وجدت كذلك الخبز اللي قطعته، وكذلك الطاجين ديالي راه طايب. كنت طفيت عليه الصراحه بكري، فانا غادي نخليه حتى نقرب وعاد نستف فيه هذوك، نردو فوق البوطه نشعل ونستف هذاك السفرجل والبرقوق وصافي. فهنا وجدت الطبسيل غنقدم فيه اللحم، وكذلك وجدت الديسير، وجدت الخبز قطعته وصافي. الكوزينه كما كتشوفوا باقا نقيه، كنحاول ما امكن انا نحافظ على كوسينتي نظيفه. فهنا البنات رجعت الطاجين يطيب ليا، بقى فيه واحد شويه الماء خليته فيه من الاول هكا. من اللي بغي نسخنو غادي نخليه حتى كي يوقف على زيتو. فهنا غنحاول انني نستف السفرجل. يمكن لكم تخليوه غير هكاك، او يمكن لكم ديروا فوقه شويه الزبيب على حسب اللي متوفر عندكم. فكما قلت لكم انا بقاو عندي 2 ديال السفرجلات هما اللي درت، ودرت شويه البرقوق صافي. يعني جا زوين صراحه، جا رائع وجا بنين وجا لذيذ. ما نقول لكمش جربوها البنات. نخلي لكم الروابط ديال الطواجن، نفس النصيب اللي كندير ديما هو اللي درت في هذا. كما قلت لكم الطريقه ديال التزيين هي اللي مختلفه. هذا هو الطويجين بعد ما طفيت عليه. دابا هنا راه واجد وكلشي وجدته، كذلك كيسان، خبز، ديسير، العصير، كلشي وجدته وصافي. يعني من بعد ما تغداو الناس، من بعد ما مشاو الناس، هذه هي كوزينتي. داكشي خفيف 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 اللي بقى عندي، ما بقاش عندي بزاف. يعني بقاو عندي غير شي اشياء اللي خاصني نردها لبلاصتها. الحلوى اللي خاصني، بقاو عندي دوك السبيرات ديال الحلوى، الشوايه هذيك شويه ما كتدخلش ليا الماكينه. بقات ليا الميكا هكا، حيت انا الصراحه الفاكهه مخليها غير في الميكات ديالها ودايره في ميكا كبيره. بقى ليا الدجاج كذلك اللي غندير في بلاستيكه. يعني داكشي كلشي اللي خاصو غير يرجع بلاصتو وصافي.
وهذا هو الفيديو لهذا النهار هذا البنات. كنتمنى انه يكون عجبكم وافكاري عجباتكم في التنظيم وفي التاويل. كنضرب لكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليوا لايكاتكم تعاليقكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.